اليوم غادي نحضروا اسهل واسرع حليوه اللي ممكن توجدي في 10 دقائق فقط. من نفس العجينة غنخرجوا جوج ديال الاشكال. اول حاجة غادي ناخذ bol غندير فيه زوج ديال البيضات، كاس صغير ديال العنبه غنعبروا به السكر، نخلط مزيان، وبنفس الكاس غنعبر الزيت، واحد نص كاس صغير ديال عصير البرتقال، معلقه كبيرة ديال قشور البرتقال، ونفس الكاس اللي عبرت به الزيت هو اللي غنعبر به الكوك. صافي غادي نخلط كلشي مزيان. عاد غنضيف جوج زلايف صغارين ديال السميده رقيقه تقريبا واحد 150 غرام، و sachet واحد ديال 7 غرام ديال خمارة الحلوى. نخلط كلشي مزيان ونقسم الخليط على زوج، واحد ندير فيه بودره الكاكاو وواحد نخليه هكاكين. صافي من بعد غادي نشكلهم كويرات وغندوزهم في السكر glacé، نحطهم في الطاوه اللي غندخل الفران، نضغط عليهم واحد شوية بصبعي غير باش نساعدهم باش كيتشقوا بسرعة، وندخلهم في الفران يطيبوا. من بعد ما سخنتهم مزيان غنخفض درجه الحرارة على 160 ونخليهم يطيبوا فقط 10 دقائق من الفوق ومن التحت.